سلام الغزالات، كي دايرين؟ لاباس؟ مرحبا بكم معنا في اثواب الزيتوني. اليوم جبت لكم معايا فكرة بسيطة باش اننا نقدو نديرو جليليبه deux pièces وفي نفس الوقت اللي تجي هماويه وراقيه. بالصحة والسلامه، قرب رمضان، يعني الناس بداو كيوجدوا جليلبات لرمضان والعيد. فاليوم جبت لكم جليلبه متكونه، هي deux pièces، متكونه من الكريب و la mousseline. La mousseline georgette، يعني راه tendance هذا العام بزاف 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 بزاف، يعني كيجي لتحت. بالنسبة la mousseline راه فيه بزاف ديال الشكالات ديال la mousseline. اليوم جبت لكم la mousseline georgette، هو اللي كيهز الخدمه، يعني تقدري تطرزي، تقدري تنبتي، تقدري ديري فيه الراندا، ديري فيه المعلم، يعني ديري كيف ما بغيتي. ها نتوما شفتوه، الطيحه ديال الثوب راه طيح ما نهضروش عليها. وبالنسبة للخدمة راه كيهز الخدمه. الكريب راه كالعاده، الكريب ديال كوريا اللي خدامين به، يعني هذا راه ما كنبدلوش حيت شي حاجة اللي ديالنا، شي حاجة اللي مجربينها الحمد لله وخادمين بها مع الناس وعارفينها باللي راه الجودة ديالها مزيانه. ها نتوما شفتوه، نزيد نحل شوية باش تبان لكم. هذا درت معاه dégradé ديالو، يا اما اللون في اللون اولا كديروا ال dégradé، اولا اللي السيدة اللي كتبغي اللوانات، كتبغي هكا تبين اللوانات، ممكن دير هذا في لون ودير la mousseline في لون، ولكن هو من الاحسن يمشي هكا، يا اما اللون في اللون ولا ال dégradé ديالو. والثمن راني دايرين فيه ثمن مناسب ومشجع، يعني بجوج بهم 250 درهم، يعني جليليبه اللي habillée، اللي رويقيه، très classe، والثمن مناسب، يعني بجوج بهم 250 درهم. كاين الكحل ديالو. ديما كنقلبوا لكم على الحويجات البساط، الحويجات اللي تقدروا تلبسوهم وتبانوا بهم وفي نفس الوقت يكون ثمنهم بسيط وكتبدلي اشنو عندك في البلاكار ديالك. انا هذه اهم حاجه، يعني كنبغي كاع العيالات يبدلوا اشنو عندهم في البلاكار ديالهم، شي حاجة اللي جديدة وفي نفس الوقت رويقيه وثمن مناسب ومشجع. حيتاش بالنسبة للخدمة ممكن هذا راه تجمعيه غير بشوية ديال الرنده، غير اللي تبان في ال col والكميمات صافي، يعني ما محتاج شي حاجة كثيره. وجليليبتك راه غتخدميها. ها نتوما شوفوا الكحل، شفتوه حتى هو كيجا الصراحة غزال غزال غزال. ها نتوما يعني جا رويقي. كاينين العيالات اللي ضروري ليها ما تلبس الجلابه ومعاها التحتاني ديالها، ما يمكنش انها تلبس غير جليليبه هكا بوحدها. فداك الشيء باش اليوم حاولت انني نعطيكم افكار بساط، وكيف قلت لكم وفي نفس الوقت شي حاجة اللي راها في السوق tendance، يعني تلبسي نتيا الجديد واشنو حاضر في السوق. كنبغي ديما نعطيكم افكار، ديما نحطكم في الصورة تكونوا عارفين اشنو كاين في السوق واشنو الجديد. هانتوما الحمد لله، يعني الكليانات بزاف الحمد لله تيثقوا فينا، تيثقوا في الذوق ديالنا، فما كنبغيوش نحشموهم، كنبغيو ديما نبقاو معاهم في استمرارية ونبقاو حاضرين معاهم ويبقاو حتى هما، يعني ما يبقاوش في دار غفلو اللي تنقولوا بالعاميه، يعني حتى هما يلبسوا الجديد. هانتوما الاحمر تقريبا انا حطيت لكم اليوم يعني تشكيله قليله تاع اللوان. بغيت صراحة نشرح لكم اليوم اكثر، هذا هو علاش ما حطيتش اللوانات بزاف، ولكن راه كاين تبارك الله الخير، يعني تقريبا على قد اللوانات ديال الكريب راه كاين la mousseline. هانتوما شفتوا هذا الاحمر كيفاش جا، الصراحة شي حاجة اللي رويقيه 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 بزاف. ممكن عاوتاني كيتخدم بالطرز، يعني la mousseline يتطرز بالطرز الرباطي القديم البلدي ديالنا. هانتوما وكيف قلت لكم هاد la mousseline georgette راه تيهز الخدمة، يعني راه ما تخافيش منه، راه تبارك الله عطا الله الخير ديال la mousseline عندنا في المحل، ولكن كاينين شكالات اللي ما يقدوش يهزوا ديك الخدمة، ضروري خصهم يتخدموا غير باليد، ما يمكنش تخدميهم بالماكينه. فاحنا كنبغيو الناس كلشي يلبس ديما هرس دقدق واثمنه مناسبة، يعني حتى في الخياطة كنحاولوا اننا نشوفوا لكم توابات اللي يهزوا لكم الخدمة، يعني باش الا بغيتي تخدمي بالماكينه تقدري انك تخدمي. ثمن درنا لكم فيه ثمن مناسب ومشجع، يعني بجوج بهم 250 درهم. هاد الاثمنه راه ما كايناش عند شي حد سميه في السوق، يعني كاينه غير عند الزيتوني. باش انك تلقاي جليلبه هكا deux pièces très classe بهذا الثمن راه ما كايناش، راه كاينه غير عند الزيتوني. ها نتوما شوفوا هاد التركوا هذا كي جا، صراحة اللوينات كيحمقوا كيحمقوا. اللي عجبها شي لون سكريني la photo، دوز la commande ديالها par WhatsApp، تحط جليلبتها على اتساع. انا داك النهار قلتها لكم ونعاود نقولها، يعني اللي بغات تخيط شي جليلبه ما تخليش حتى الزحمة ديال رمضان يعني كيكونوا فيهم، كيكون الضغط وكيكونوا بزاف المشاكل، يعني كاين اللي كتخسر لها الجلابه، كاين اللي ما كتوجد ليهاش كاع. فوجدوا جليلبتكم على اتساع، محد باقي الحال وباقي الوقت. اختاري تويب ديالك على اتساع، دفعي الخياط على اتساع، وحطي جليلبتك على اتساع، وجدي لها l'accessoire ديالها وانتيا tranquille وفرحانه بها، ماشي مستريسيه ما وجداتش جا فيها شي défaut جا هادي. هانتوما شوفوا هاد ال saumon هو كي جا. كاينه اللي كتبغي اللوان، يعني يقدر دير جلابه فلون وهذا فلون، ولكن انا زعما على حسب الذوق ديالي انا نفضل غير هكا يمشي اللون في اللون، كتبقى رويقيه و classe وزوينه، يعني تخدميها حتى الخدمة ديريها اللون في اللون تجيك غزاله واللي ما تملش في عينك. في نفس الوقت هند بيبقى لها la mousseline مخدوم بلونو تلبسو مع حاجة اخرى، اي ما يضيعش، ماشي بالضرورة مع جلابتو. راه كاينه سميه دابا اللي كدير قفيطين د la mousseline لون basique اللي هو مثلا ال blanc cassé ولا بيج، وكتخدموا اللون في اللون، كتقول لك انا بغيت نلبسو مع كلشي، ولا كتلقي عندها في بلاكار ديالها الابيض والبيج والكحل، هادو الوانات عندها في بلاكار ديالها في قفيطنا تاع لتحت. كتقول لك كنلبسهم، وبالفعل سميه والله الا كتجي جليليبه très très classe رويقيه بهذاك الشكل، يعني ماشي شي حاجة اللي مكلفة ولا كثيره، بسيطة كتجي في نفس الوقت زوينة مغيرة. بغيتي تلبسي جليلبتك بوحدها راه غتلبسيها، بغيتي تلبسيها مع التحتاني ديالها راه كتلبسيها لشي عراضه، لشي خرجه، شي حاجة بحال هكا. شوفوا هذا الخضير هذا حتى هو كيفاش جا غزال الصراحة. الكريب راه الكريب المعروف ديالنا اللي خدامين به تاع كوريا. شوفوا هاد اللونين هذا، هذا قلب بنانه، قلب بنانه. شوفوا ليا صراحة، هانتوما شوفوا يعني اللون اللي تحط مع خوه كيجي غزال. هانتوما شوفوا زعما اللوينات غزالين. وكيف قلت لكم داك قبيلة راه على حساب الوانات ديال الكريب راه كاين la mousseline ديالهم، يعني راه التلوينه متوفرة، اللي بغات شي لون راه disponible. كاين هذا ال rose هذا لون كهند، لوني المفضل، انا كيعجبني ال rose. هانتوما غادي نزيد نحل شوية باش الا سرحت يبان لكم مزيان. هانتوما شوفوا كي جا صراحة جا غزاله سميه. نعاود نفكركم بالثمن، راه 250 درهم بجوج بهم، 250 درهم، يعني ثمن مناسب ومشجع. يعني راه شوفوا الناس اللي كياخذوا راه غير الكريب بوحدو داير 200 درهم، حنا دايرينهم بجوجهم 250 درهم. يعني الكريب ديال كوريا دايرين ليه هو و la mousseline 250 درهم، دايرين لكم ثمن مناسب مشجع، كلشي يلبس، ما كاين غير هرد دقدق وكلشي يلبس اللي في خاطرها واللي تشهات شي حاجة راه من عند الزيتوني تلقاه. ها انتم شوف ها ال bleu، شوفوا كي جا، اللي عجبها شي لون دوزو la commande ديالها par WhatsApp، معنا غير تسكريني la photo. دوز par WhatsApp، تخلي لينا السمية والعنوان، راه كندوزو la commande، راه كتوصلكم حتى للدار. فها نتوما هذا اخر لون حطيت لكم دابا. عاود نفكركم بالثمن، 250 درهم بجوج بيهم. اللي عجبها شي لون دوز la commande par WhatsApp ومرحبا بكم.